هلو بنات، شلونكم؟ شخباركم؟ رجعت فيديو جديد، عمل كباب الشوي بالبيت، طبعا نفس المطاعم بس بعض المكونات تختلف. هنا عندي لحم، اي لحم تحتاجونه، كيلو، فثرمته بهالشكل، ضفت له بصل مثوم بهالشكل وثوم هاي اليدوية، وذا الكهربائية بعد أحسن، ثرمته بيها وضفت له هنا بهارات صفراء، وأي نكهة تحتاجوها ضيفوها. ماتين أنا ضفت هنا بهارات 7 مخلوطة، وبديت أعجن بيه. راح أعجنه هسه، راح أضيف له ملح، وراح أبدي هسه بنات أضيف الطحين، وهسه راح أبدي أعجنه. بعد ما راح أعجنه وأخلص بنات، لازم ينعجن هو جيد لأنه وياه طحين شوية ضفت له، وإذا عندكم بقسم بعد أحسن. شوفوا شلون شكله بنات صار، وطبعا شوفوا السمك مالته همين شلون صار. هيك يعني تكببون شوية بإيديكم وتشوفون السمك مالته، إلى هيك صار. okay، هذا ضبط وياكم. هنا بنات هسه شو نجيب؟ هنا نجيب صينية فافون، اي صينية او مال الفرن، انا حبيت اسوي هاي الفافون، ونفرشه بهالشكل ونسوي بخاشوقة او بسكين هاي الحركة بي، وراح ندخله الفرن. وهاي نتيجته طبعا بعد ما طلعناه من الفرن. وسهمنا وسهمكم، ألف عافية.